الجامعي هشام عباد الذي ذكرني وهو يتحدث عن نجمتي الكبلى لأقول المرحوم زريول كان نحلة الحبلى بألف قطرة سكر، نحلة يتخمر في أحشائها السكر، ولا يمكن للنحلة ولا لزريول أن يهربا من غدد الجمال المخبوءة فيهما، وإلا قتلهما عطرهما قبل أن تقتلهما شريعة الحياة. لننتقل إلى مفاجأة هذا العرس الثقافي، لوحة فنية لفرقة المسرح البلدي بتاتا، وهي تجسد لنا بعضا أو أشياء من أشياء صفقات حرة لفرقة المسرح البلدي. أنا الساخر في البراري، أهلكتني السنين عددا، يا ويحي أين السبيل؟ أطوي الأرض طيا، أين أنا من هذا الخلاء؟ لا ماء ولا زاد، لا مقر ولا مستقر، أظن أني على الوروش والسجون، لا شيء سوى السراب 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 السراب. ضمآن، أريد أن أرتوي من النقد، من الشعر، من المسرح. أين الحجر؟ أين الشجر؟ أين البشر؟ أخاف أن أكون أنا آخر البشر. يا عساي ويا متكئي، أرشدني للخروج الثانية للحياة لكي أولد من جديد.
تضوأ نهارا ولا حمر ليلا ينير سبيلي. احكي قصه الايام والليالي لعلي اخفف من سامي. من انت؟ من تكون؟ احكي قصه الايام والليالي لعلي اخفف من احزاني. انا شاعر. أحكي قصتي لعلي أخفف من آلامي. رحلت ورحلت ورحلت، انتظرت الرحيل ولا أدري عبء أن زادتني القريحة. عشقي صادق وأوحد للفن للإبداع للمسرحي، وما كان نقدي يوما بجاهل ولا متملقي. كتبت بدمعي في حياتي عن مماتي، فكنت شهيد الحرف شهيد النقد شهيد الكلمات. كنت شهيد النقد شهيد الحرف شهيد الكلمات، وشهيد يتأمل. أحكي قصة الأيام والليالي لعلي نظر ما عن شاعر فقير عاش مثلكم في أكواخ الخشب والقذدير. حفر الحرف، كتب الحوار، ورسم لصوته صورا وما شاهد من هذا الزمان الغريب. من أنت؟ من تكون؟ ومن أين جئت؟ جئتكم أحبتي من بين الصفحات البالية، جئتكم من الزمن المعلب النائم فوق الرفوف. كنت حرفا تائها معلقا منشورا على الغسيل فوق حبل هذا الزمن الرديد. جئتكم كدفقة نور، كموج صوت، أحمل حفنة زيت وفي القلب شرارة. ثروتي كالشعراء في الكلمات، يداي فارغتان إلا من ضراد. مشى خي البارح ومشاو مع حروفه، مشى خي البارح وتقال في الميزان صروفه. ناصر الموت حين نكتبها ميم واو تاء في خضم الحداد توقع العباد. كالطيف المفزي تمر مخلفة الفراغ للكون والديوان. شاخي برح وفك الله اطرحه، شاخي برح والدان عافتحه. بعد تعب ومعاناة هو المفتاح، وجبنا بعد تعب ومعاناة بالشجاعة أدركنا، بالشجاعة أدركنا، انتصرنا. الله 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 الله. كم قطعنا يا صغار من محور وقرار، كم قطعنا يا صغار من محور وقرار، ومعنا من صغار وخزنا من مرار. لكي يبقى السؤال محيرا لله، لكي يبقى السؤال محيرا.
خفية وقناديل وشموع ترسم بالنور ضلالا شبه حية. مشى خيبر اللي مشى معاه ها هو رجع. كان خيبر العين باكية واللسان شاكي. كان خيبر الكبدة حنينة والقلب دابع. استقينا جانب التاريخ تأبط العصا لمآربه واتخذ الربوة لظهره متكئا. صرنا نرسم المحطات. أتدري؟ أتدري ما التوقف حين يعلو الارتفاع؟ يعزف النفس وترا، يدق النبض إيقاعا، وتتراقص كل المشاهد صورا. مشى خيبر كان كتاب جامع للجهل سدمانة، عاش قصيدة بالعنوان حكم ألغاز غنيها الجيال. كلما تخلفت الذاكرة إلى الوراء إلا ورمت بالكل في كفن الحنين، يتشمم عبق الماضي الخالد والأريح الدفين. أمشى خيبر خلى حبيبو وصديقو شاكي باكي يحلم قانون. مشى خيبر خلى عشيرو ورفيقو والخوف قلبو مسكون. Oh.
فوق مركبنا 1000 قلاع وقلاع، وفي كل قلاع 1000 رقعة ورقعة، إلى روح الفقيه هدية. دعاء